الزفاف اللبناني كيفاش؟ ورينا الحركه. تمشي اول وحده بالشمال تلعب. اللي بتأثر بالنورة، اللي بتأثر بالنورة، في حق عيونك يا باب، هي بحالها مغرورة، هي بحالها مغرورة، تلحقها عيون الشباب. للكعب العالي، هوا غربي وشمالي، النور شبرا وبس ولوزتها بتلالي. هذايا حفل الزفاف في لبنان، شفت كيفاش لاحمه d'accord خويا ارتاح، باش نوريك مشطره، باش نوريك مشطره. عرس فوق السطح، اجا عرس فوق السطح. اسمعني، انت داخل باش تبردل العرس برس امك، عرفتك النوعية اللي داخل باش يبردل العرس ياكل كف يتيح. d'accord من غادي عاد باش تدخل من غادي تاع السايب، واو باش نحكي معاه. هاي عرس فوق السطح، امشي اعطينا خويا. اش للسوحة ما يغني، ما هو كان قاعد متهني. اش للسوحة ما يغني، ما هو كان قاعد متهني. قالوا راهم هبلني، حب بلاش جناح يطير، بلاش جناح يطير. والشاب حملهوني حتى يسمع الدوني، والشاب حملهوني حتى يسمع. هذه كان اسمعني، كانت هذه الاجواء المنعشه، يعني شوية animation في العرس. واحد جبتها بالضبط صاحبي، كيفاش دخلت، كيفاش دخلت، بس بالله شوفوا كيفاش دخلت، وريك كيفاش دخلت. الشعر موتي، لازم ترجع غادي. امشي. اسمعني بس امك عاودها لنا مرة كهو. ربي يستر. كبر الله كبرني كبر رجلي وحدك. ها. اسمع، العرس الناس كل روحت وانت داخل زاد وحدك، الناس كل روحت وفات عرسوا الساعة طلقوا، هما طلقوا وانت باقي داخل عامل عركة وانا وحدي. بنروح. ليش تحب؟ بنروح. انا تعرف شنو يعجبني؟ نتاع سويغلاس. تحية كبيرة برشا ليك، برافو، يعطيك الصحة. صحيح صح.